وهز عينك وتصيب منابر كل يوم. قالوا عني انا الماسة، ما كذبوش، انا الماسة. قال عني ذو الوزارتين لسان الدين بن الخطيب، بلد امتناع وكشف قناع، ومحل ريع وإناع، وطن طاب ماؤه وصح هواؤه، وجلت فيه مواهب الله وآلاؤه. ما يمكنش تسيطر على المغرب بلا ما تتحكم فيا. علاش؟ انا بوابة المغرب، لو كولوار دي ماروك. انا البرج اللي كيضبط صلة الشرق بالغرب والجنوب بالشمال. واخا المثال كيقول الباب اللي يجيك منه الريح سدو واستريح، انا فيا باب الريح مفتوح ليل ونهار، كيهبط جهتي العليا بختها السفلى. اش بقى ليك ما تخمم الا قلت ليك تسول البران سوغياتها فريواطو باب بودير والسعاده. وإلا قلت ليك حد ولاد زباير وكفتت ودا مليل، وما يفكك مع هاد الشي غير صابوني وسيرات جازة العند. اكيد خوتي توازا عرفتوني، انا تازا. لالا وهي تازا، كيف نوصف بك هواي وانا الهايم في هواك. يا لالا تازا، من اي ابها نبدا واخا نعدد اليوم وغدا في محاسن ابهاك. يا لالا تازا، لالا وهي تازا، كيف نوصف بك هواي وانا الهايم في هواك. يا لالا تازا، من اي ابها نبدا واخا نعدد اليوم وغدا في محاسن ابهاك. يا لالا تازا، يا تازا يا تازا. خوتي ما غنكونش بالغت الا قلت لكم على ان تازا من اقدم المدن. كيأكدوا المؤرخون وعلماء الاثار على ان الادوات اللي لقاو في مدينه تازا بحال الخزاف والفخار والاواني ديال الطير ونقوش وعظام وادوات حجريه، وكيأكدوا لنا على ان هذه الاثار كترجع للعصر الحجري ما بين 9000 و 5000 قبل الميلاد. وكيتفق المؤرخون منهم عبد الرحمن المدن وعبد الهادي التازي ومؤرخ المملكه عبد الوهاب بن منصور على ان تازا كانت تجمع سكاني امازيغي ظهر قبل الاحتلال الروماني بكثير. وتازا قديمه قدم التاريخ البشري، وماشي غير حيت لقاو فيها هاد الاثار وهاد الادوات، بل نظرا لموقعها الاستراتيجي المتميز. والهدف الاساسي من نشأة المدينه منذ القديم هو هدف عسكري وامني. وكتقول المصادر التاريخيه على ان ممر تازا عرف موجات من الهجرات وتحركات القبائل والجيوش والقوافل التجاريه منذ اقدم العصور. ولكن علاش في نظركم؟ لان من الناحيه الجغرافيه هي منطقه حوضيه كتفصل بين سلسله جبال الاطلس المتوسط وسلسله جبال الريف، وكاع الحركه والديناميه التاريخيه في الدول اللي حكمت المغرب من الادارسه المرابطون الموحدون المارينيون الوطاسيون كلها كانت من تازا وممر تازا. والمرابطون اتجهوا من صحراء المغرب نحو تازا ماشي غير هكاك، لانهم كانوا عارفين على ان مدينه تازا هي البغاز الوحيد اللي غيوقف زحف الطامعين نحو البلاد. وفي عهد الموحدين سموها الرباط، وصبحت ثاني موقع لهم بعد ما ولات تيلمن بعيده على مركز البلاد. وبلغت تازا مرتبه في عهد المارينيين، مرتبه ما بلغتهاش معظم المدن في المغرب الاقصى، بحيث عطاوها نفس العنايه اللي عطاو العاصمه ديالهم مدينه فاس، بحيث كانوا كيقرروا فيها فلذات الاكباد ديالهم، وكانت مكانه وقاعده كبرى للامراء وكبار الدوله. وكانوا مآمنين انه اللي يسيطر على ممر تازا ومدينه تازا يقدر يسيطر ويستولي على العاصمه ديالهم مدينه فاس. تازا يا تازا هو درتي فيا، يا تازا يا تازا وتمهلي وماليا، يا تازا يا تازا هو درتي فيا، يا غاليه وعزيزه ويا مومو عينيا.
ثلاثة يبقاو غي صنهاجة ودابا يجيو التأسى وشي جاي من التلشي من البرام السوغياتا يبقاو غي صنهاجة ودابا يجيو التأسى. خوتي المغاربة خوتي توازا، اجيو دابا نشوفوا الاصل ديال التسميه ديال مدينه تازا. كاين بعض الفرضيات اللي رجعات الاصل ديال الاسم ديال مدينه تازا للواقع الطبيعي والبشري. فالجزر الامازيغي الزناتي هو تيزي اللي كيعني الفج بين جبلين، وكاين اللي كيقول على ان تازا هي تانيث اللفظ ديال تيزي، ومن المحتمل باش يكون اللفظ الحقيقي ديال تازا هو تازا. ومنين القبائل الزناتيه ما كتنطقش حرف الراء فتازا ولات هي تازا. والفرضيه ديال الفج او الممر بين جبلين كنلقاو عندها سند ودليل في تضاريس المنطقه، وهذا الدليل هو ممر تازا اللي كيفصل بين شرق البلاد والغرب ديالها، وبين سلسلتين، سلسله جبال الاطلس المتوسط وسلسله جبال الريف. واللي كيأكد هذه الفرضيه على ان اغلب الفجاج اللي كاينه في السلاسل الجبليه ديال المغرب كتسمى تيزي. اما الاستاذ عبد الهادي التازي كيأكد لنا ارتباط اسم مدينه تازا بالثنايا اللي هما التنيات، وكيقول في الكتاب ديالو رسائل مخزنيه ان لفظ تازا هو تعريف لتازا الزناتيه اللي كتعني الثنايا من جميع الجهات. واللي كيأكد الكلام ديال الاستاذ عبد الهادي التازي العلامه المرحوم الحاج محمد المراني، وكيزيد وكيقول كاينه ثنايا سلماء وثنايا كتطل على ملويه وثنايا كتطل على مكناسه الشرقيه، وكتمتد هذيك الثنايا حتى لجبل الطواهر اللي المنعرجات ديالو صعيبه وواعره. بينما الاستاذ محمد كيقول في الكتاب ديالو من وحي البينه وان لفظ تازا كيعني بزاف ديال الدلالات من بينها الصخره، وفعلا تازا العتيقه موجوده فوق صخره اللي المساحه ديالها 7 كيلومتر مربع. ولفظ تازا ايضا كيعني الفج والمضيق والممر.
الا عجبتك الحلقه ديال اليوم واستفدتي معنا دير لايك وتابونا معنا وفعل الجرس وخلي تعليق لتحت. الراي ديالكم كيهمني اخوتي.